صباح الخير، صباح الحب، صباح الياسمين، صباح النشاط. راني صباحة فرحانة وراني صباحة نشيطة. واليوم عندنا الجزء الثاني لهذا ال vlog اللي تبع البارح، اللي حطيت ال vlog تاعه البارح. بغيت نقول لكم بقاو معايا اليوم، نينت ورايحه نتقهوى وغادي نشوفوا مع بعض le petit déjeuner تاع هاد l'hôtel اللي راني فيه. وهذا ما كان، دوكا غادي نوري لكم la vue وشوفوا التبهديل. تعجبني هكا la chambre كي تكون مربله هكا، غير نقيس، خاطر نعرفها باللي ماشي داري، غير نقيس تعجبني كيما هكا، نقيس في الارض، نقيس فين ما نبغي، خاطر راني عارفه اللي ماشي انا اللي غادي nettoyer. شوفوا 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 شوفوا، غادي نخرج marche arrière، نشوفوا مع بعض. شو النشاط شي يدير اللي هو راه شباب سخانه. الحال تاني راه شباب. هذه قهوة راها لتحت، بصح je pense pas ما تبعش للوتيل. راكم واجدين تقهووا مع بعض؟ راكم واجدين parce que كاع راكم راقدين على بالي. رحنا هاودين نتقهواو وانتم نوضوا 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 نوضوا، قلت لكم نوضوا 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 تفرجوا ال vlog، نوضوا كريو بي وروحوا. يلا ورحنا وصلنا. شكم كاش تا كاش هذه شكلها حقيقية مش عارفة. دوكا نشوفو واش دايرين مع بعض. البيض، omelette، omelette. الفلفل، باذنجان، باذنجان. هذا saucisses و les frites المنمن. هذا الحليب، تشين. Ne? Ona bir tabak ver aşkım. دوكا راني قاعدة في اللوبي نستنى الشوفور يجي يدينا ونديكم البلاصة اللي قلت لكم عليها، ان شاء الله تعجبكم. Ben İşkur'daydım normalde. 3 senedir İşkur'da çalışıyordum kendi aracımla. Ama şimdi yeni الحب راني وصلت، غادي نوريكم بلاصة راني فيها وما تنساوش تجيو لها parce que الشباب بزاف، راني متاكدة بلي غادي تعجبكم. Sen niye güneş koruyucusu? Alkollü kolalarımızı 300 TL. İsterseniz Çin olanla yardım. حبوباتي اني بدلت قشي وراني جاهزة. راجلي عجبته la plage، عجبته بزاف بزاف، وني دايرت لها la réservation VIP في البلاصة الاولى. غادي نوري لكم بلاصتنا وغادي ثاني نوري لكم la plage كي داير من الداخل. كاين بزاف الناس اللي يعرفوا juste بودروم وانطاليا. هذا pour moi شفت انطاليا، هذا la plage راني شباب على انطاليا، بحر شباب بزاف. اصلا كي شفتها ما حسيتش باللي هذه هي زعما تركيا ولا اسطنبول، زعما جاي هذا في الترك، تحسيه في l'étranger par exemple اسبانيا وهاد الصوالح. ايوا بغيت نقول لكم ثاني هاد البحر خاصكم اللي يجي كاين بزاف les hôtels قدامه، واللي يجي خاص يدير فيه les réservations من قبل، parce que الا ما درتش réservation ما تلقاوش البلاص وما يدخلوكمش sans réservation. هاد البحر اسمه ريزي في الاتشات، وغادي نوريه لكم ثاني من الداخل. هنايا en face راه كاين la piscine، اللي بغى يروح la piscine. وسميه انا نبغي الملح، نبغي الماء مالح. انايا ريزرفيت بزوج تقدروا تيوتيليزيوهم، بصح انايا الكرسي نتاعي والبلاصتي ال chaise longue تاعي في la plage. هذه قهوة. هنا يبيعوا des trucs تاع بحر، lunettes و هنا les maillots، les chapeaux، les shorts. هنايا وين يبدلوا قشهم. par exemple انا بدلت في هاد ال petite chambre. دوكا نروحوا مع بعض نوري لكم البلاصة اللي ريزيرفيتها انا، ان شاء الله تعجبكم. وهذا مكان الحر شباب بزاف، سخانه غير تاع بحر، سخانه بزاف، والبحر la plage نقي بزاف. C'est tout. Ha. Normalde 4'te başlamaz mı? وهي دي بلاصتي انا. نقدر مع هاد le lit تاع deux places، بصح انا رفدت زوج تاع le lit، واحد ليا وواحد ليه. نقدر هادو 4 تاع les personnes. والبحر هاوت. انا حبيت جغليله، حبيت جغليله، هيا جغليلتي. أنا جاية على جال الجغليلة. Hey bebeğim. Bu çekiyor mu şu anda? Çekiyor. Aşkım. Anne. Bence o taraftan çek. احنا جينا. Aşkım beğendin mi? Güzel, çok güzel. Tamam, iyi. Güzel. الحمد لله اللي عجبتك البلاصة. وراجلي من الناس اللي ما يعرفش يعوموا، هذا يليق له تمشي الفاين ما يغرقش. Video çekiyorum. Ik denk dat het over 1,5 uur echt druk wordt. Anlıyorum ki yukarıdaki şeyler yok. الزيوت اللي نستعملهم انا هاد الزيت تعطي la peau واحد اللمعة شابه، تلقى ال corps تاعك يبري. وهاواي هذه يوتيليزيها راجلي ما يبغيش يكحل. Aşkım senin ayak oyuna böyle. Şimdi Git aşkım. Mes chéris, كمل نهارنا. ان شاء الله يعجبكم، يكون عجبكم النهار، وان شاء الله يعجبكم هذا ال vlog، وبغيت نشارككم معايا هذا ال vlog. ما شاء الله. Joyeux anniversaire وكل عام وهي بخير وعقبة 100 عام ان شاء الله. وهذا ما كان. حبوبات شهيتكم بالجنة. العمالات راكم فوتوا معايا نهار تاع اليوم، واني ديتكم معايا للبحر وراكم بحرتوا نتوما ثاني معايا. ان شاء الله يكون عجبكم هذا ال vlog تاع اليوم. دوكا رايحة نتعشى وما نسيتش ندير لكم ال vlog parce que راني vacances. بغيت غير نوري لكم هذا البحر باش profiter نتوما ثاني، الناس اللي يبغيو يمشيو لانطاليا وما يعرفوش غير البلاصة اللي ما يعرفوا. انا اصلا هذا البحر اللي عاد كيف اكتشفته وعجبني بزاف، وهذيك البلاصة فيها بزاف les plages privées كاع شابين. انا اللي عجبني بزاف هو اللي مشيت له اليوم parce que فيه جغليله وفيه des trucs شابين بزاف. الملح نتاعه حسيت روحي باللي الملح تاع البلاد نتاعنا، parce que انطاليا مشيت لها، الانيا تاني مشيت لها، مشيت شحال من بحوره تاع الترك، بصح الملح ما نحساش باللي مالح. اليوم كي درت هكا شنايفين حسيت الملح يذبح. Déjà في البلاد كي نشفو حنايا كي نعومو ونخرجو تشوفي هكا الملح فوق ال corps نتاعك. لا في انطاليا ولا الانيا ولا بودروم ولا هاد البحور اللي كنت نمشي لهم من قبل ما كانش يجيني الماء مالح بزاف كيما الملح نتاعنا، خاطر كل بلاد سبحان الله les côtes نتاعها. بصح هاد البحر مالح هكا، في حواجبي الملح، في وجهي الملح، والبحر اللي ما فيهش الملح اللي مالح ماشي مالح بزاف، ما تقدريش تتكحلي به، ما تنجميش تبرونزي فيه غاية، خاصك تمشي شحال من خطره باش عادة تبدي تتكحلي. حاجة واحدة اخرى اللي ننصحكم بها، ديروا la réservation قبل، وبزاف قدامه les plages privées ما كاينش غير هو. وهذا مكان اني وريت لكم البحر وقلت لكم كيسميوه، ودروك راح ن profiter غير انايا وراجلي. الحمد لله على كل شيء. وراجلي تاني عجباته surprise وعجبه la plage. وهذا مكان. نشوفكم ان شاء الله في vlog واحد اخر، نشوفكم في اسطنبول. تهلاو في رواحكم، بغيتكم بزاف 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 وبموت عليكم. وثاني بغيت نوضح واحد الحاجة ثاني على les commentaires اللي سبريموتهم بزاف اللي زعفوك، وبزاف ثاني Çok güzel. Kapatayım mı? Tamam, biraz daha kapatayım. Şey Başka yerde kapatıyorum. Şuradan kapat ya, çok güzel güzel. Les commentaires انا ماشي سبريميتهم، كيفاش نقول لكم، سبريميتهم على حاجة واحدة اللي قلت لكم بلي ما نقراهمش. حاجة الزوجة ماشي مين ما نقدش الانتقادات، شحال واحد يقول لي مين ما تقديش الانتقادات، parce que لحقوني ثاني في الانستغرام قلت لك مين ما تقديش على الانتقادات علاش تحلي القناة ولا علاش ديري الفيديو، alors ما تزيديش ديري الفيديو. المهم هذا الفيديو اللي راني نديرها انايا نديرها الناس اللي كيفي انايا. انا نتمنى نبغي نمشي كاش بلاد ويوريو لي فيها الناس وين نحوس واسم يليق ندير واسم ما يليقش ندير. نتمنى ان شحال من وحده كي نبغي نمشي ولا نشوف فيديو نتاعها بيني بين روحي نقول لي يعطيها الصحة، parce que ورات لي هذيك البلاصة عطاتني شحال معلومة، خير ملي نمشي تما نودر نبقى نسقسي الغاشي. حاجة الزوجة علاش قلعت les commentaires؟ على خاطر بزاف البنات ما نقولكمش بلي اغبياء، على خاطر هذه الكلمة قليله عليهم. كاين اللي ربي خلقه غبية، لا كاين اللي مانيش عارفه كيفاش غادي نقول لكم، هما نقول لكم بالاحر هما اعداء النجاح، خاطر ما عندهمش غباء، على خاطر يخليو المحتوى وتجي تقول لك علاش هذيك. Déjà اصلا هذا الفيديو التالي اللي غادي نريبوندي عليه على هاد الناس اللي كيما هكا، تخلي المحتوى اللي راني دايرته تجي تناقضني تقول لي البلاصة ماشي شابه ولا هذيك الحاجة ما عجبتنيش، مشي تقول لي شحال بينك وبين راجلك، علاش ديتي خبز داري ياكلها براني، شاكي دايرة، علاش العين ما خرجاتكش، مانيش عارفه واسم هاد les trucs اللي كيما هكا. هاد الصوالح ماشي انتقادات، هاد الصوالح sont commentaires كما قال لك. C'est pour ça هاد الناس اللي كيما هكا مبغيتش نعطيهم من وقتي وما بغيتش نزيد. نكرر معاهم الهضرة اللي يحتاجني ولا راني عارفه تا بلي يبغيوني، نقول لهم انا تاني نموت عليكم، وماشي les commentaires اللي غادي يبعدوني عليكم ولا غادي نحسكم بعد. انا دائما نحسكم قدامي، انا دائما نحسكم معايا، دائما نحسكم بلي تبغيوني. بصح هاد الناس اللي كيما هكا évitez هم خير، parce que ماشي انايا، كاين ناس اخرين ما نبغيش واحد اللي يبقى يوصل لي الهضرة. انا من شغل الناس اللي ما نبغيش نسمع الهضره، ما نبغيش نسمع الهضره، ما نبغيش نرد الهضره، نكره نضيق، ما عنديش الوقت باش نسمع وحده تقول على بالك وحده واسم قالت فيك، ولا هادي وحده واسم قالت فيك. ما نبغيش نسمع، ما نبغي ندي، ما نبغي نجيب الهضره. انا خطرات في دارنا يقولوا لي مشيتي لهذيك البلاصة واسم كليتي واسم تعشيتي، هذوك الناس واسم قالوا، ما ردش الهضرة parce que ما عنديش الوقت باش répondre. وما نقول كان عينكم كان جيتو معايا كليت اللي كليته، هذا ما كان. ما نبغيش نكرر بزاف وما نبغيش ندير الهضره، ما عنديش الوقت. بصح دوك الناس اللي قاعدين في الدار ومتبعين غير dactylo غير dactylo، عندهم الوقت بزاف وعندهم باش ي répondi وباش يعايروا وباش يديروا بزاف صوالح. C'est pour ça قلعت les commentaires. بصح كاع هكاكم بغيكم نموت عليكم وقلت لكم ماكمش بعاد عليا، وان شاء الله هذا ال vlog يكون عجبكم. وهاد الناس اللي اعداء النجاح نقول لكم ان شاء الله ربي يهديكم، ان شاء الله ربي ينجحكم في حياتكم نتوما ثاني. وهذا ما كان، نشوفكم في اسطنبول ان شاء الله. بوسه كبيرة لكم.